حياته كتشبه فيلم سينمائي، باع أطنان من المخدرات وجمع الغرق ديال العاقة ولقبوه بإمبراطور الكوكايين. بغيتي تعرفوا شكون هو؟ نخليه يعرف راسو بنفسه. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. تزاد بابلو إسكوبار عام 1949 وسط عائلة فقيرة. الأب ديالو كان فلاح والأم ديالو كانت مدرسة ابتدائية، ودوز الفقر ديال بصح هو وستة ديال خوتو. وملي كانت عنده 5 سنين وعد مو باللي غادي يكون من بين أغنى أغنياء العالم، وفعلا نجح وصل داكشي اللي بغا. دخل بابلو إسكوبار عالم الجريمة باقي صغير، وفي سن المراهقة كان كيمشي للمقابر وكيسرق شواهد القبور وكيبيعها. ومع مرور الوقت طور راسو ودخل النصب والاحتيال، وبدا كيسرق المحلات التجاريه والطوموبيلات وكيبيعهم بياس ديطاشي. اول مبلغ كبير شد بابلو كان من عمليه اختطاف. كان اختطف احد المسؤولين الكبار في مدينه ميدلين وشد فديه كتوصل حتى ل $100,000. وعجبو البلان ديال الاختطاف حيت فيه العاقه، وبعض المرات كان كيقتل الضحيه واخا كيشد عليها فديه. وفي بداية السبعينات دخل بابلو في تجارة المخدرات من بعد ما تعرف على واحد خونا أمريكاني عنده طائرة خاصة، وبدا بابلو كيمشي لبنما وأمريكا كيفرق الكوكايين. ومن بعد مدة بدا إسكوبار كياخد الاحتياطات ديالو ورجع كيهرب المخدرات في الرويض ديال الطيارة، وكان كيدبر على البيلوت بالمزيان. ومن بعد إسكوبار شرى طيارة راسو باش يبدا يهرب المخدرات على خاطره بلا تابع ولا متبوع. وعام 1976 شد إسكوبار وهو كان راجع من الإكوادور وهز معاه شي كيلويات ديال المخدرات. حاول في الاول يرشي القضاء ولكن ما نجحش، وامر العصابه ديالو يقتلوا الضابطين اللي شدوه، وهذا الشيء اللي جبر القضاء باسقاط التهم الموجهه اليه. إسكوبار قدر يشري بزاف ديال المسؤولين في البلاد، وهذا الشيء اللي زاد شجعه واسس اكبر تجمع لتجار المخدرات في اواخر السبعينات وسماه كارتل ميدلين. من مور هاد التأسيس انتشرت تجارة المخدرات بشكل كبير، وتزادت أرباح الكوكايين وصلت حتى ل $60 مليون يوميا. وصبح بابلو أول راجل في تهريب المخدرات للولايات المتحدة. درت الحبة للعاقة السي خلى بابلو يفكر يدخل عالم السياسة، وكانت أول خطوة الحاضنة الشعبية في ميدلين، البلاصة اللي كبر فيها وبنى لهم الكنائس، السبيطارات، الحمامات، المدارس والملاعب الرياضية، وشتت الفلوس على الفقراء والمساكين، وطلقوا عليه لقب روبن هود ميدلين. في سنة 1982 انضم للحزب الليبرالي الكولومبي وخدا كرسي في مجلس النواب الكولومبي، ولكن خسروا في أقل من عام بأوامر وزير العدل بسبب أعماله الإجرامية. واستمر من بعد في تجارة المخدرات، لكن دخل في صراع مفتوح مع الحكومة الكولومبية. وفي 23 نوفمبر 1989 هجمت الشرطة الكولومبية على بابلو في المزرعة ديالو، لكن هرب في الدقيقة 90. من موراها بأيام قليلة فجرت عصابة بابلو طيارة بوينغ بهدف قتل سيزار جافيريا اللي كان مرشح للرئاسة، لكن منع منها ومات فيها تقريبا 100 مدني. دا سيزار الرئاسة وشدد الحرب ضد تجار المخدرات، وتحول بابلو من مهرب إلى هارب. وفي 20 يونيو 1991 تواضع إسكوبار ودخل الحبس، بشرط يدخل الحبس اللي بناه هو على ذوقه، بالمقابل ما يسلموش للولايات المتحدة. وبقى إسكوبار مستمر في تجارة المخدرات من داخل الحبس، ومن بعد هرب حيث حاصرته الشرطة. وهنا بدات المطاردة اللي غادي تقضي على حياته. 2 ديسمبر 1991 إسكوبار توحش عائلته صون عليهم، وقدرات السلطات في ظرف 5 دقائق تحدد الموقع اللي كيصوني منه. إسكوبار ما حس براسو حتى تسيفوا عليه وتيراو فيه ب3 ديال القرطاسات طيحوا هدوده، واعلنوا في الجرائد الرسميه على موت امبراطور المخدرات بابلو إسكوبار. والموت ديال إسكوبار فرحوا بها الاغنياء وبكاو عليه الفقراء، والجنازه ديالو حضرت ليها اكثر من 25,000 شخص. وهنا كتسالى القصه ديال بابلو إسكوبار او روبن هود ميدلين.